السلام عليكم البنات، اخباركم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غادي نقدموا واحد الطرطه رائعه. هانتوما كتشوفوا كتجي ولا اروع. طرطه ملكيه فنه بزاف واقتصاديه. تفرحي عائلتك بواحد طرطه رائعه وفي نفس الوقت اقتصاديه، والجينواز ديالها ساهل وكيجي هشيش ما شاء الله. كتجي بنينه كامله والمقادير ديالها بساطين موجودين. ونتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوش جيمو ابوني وفضلا وليس امرا. ما تنسوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. ونتمنى الطرطه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وبصحه والراحه، ونتمنى تجربوها وتردوا عليا ان شاء الله. ندوزو لطريقه التحضير ان شاء الله. طريقه التحضير غادي نحتاج 3 ديال البيضات، انا ما غاديش نحتاجو الباطور. غادي ندير كاس ديال الزيت قياس ديال كاس ديال العنبه، وغادي ندير كاس ديال سنيده. فوالا غادي ندربوا هادشي هذا مزيان. على هذا الشكل هذا مازال غادي نزيد ندرب مزيان. ما كنوقفوش من التضرب. هانتوما كتشوفوا من بعد كنزيدوا كاس ديال العنبه د الماء دافي، ماشي سخون ولكن دافي وماشي بارد. فوالا وغادي نبقى ندرب عاوتاني مزيان. كتجي زوينه وهشيشه بلا باطور. دابا غادي نضيفو الطحين كما قلت لكم. غادي ندير 2 كيسان ونص ديال الدقيق. فوالا غادي ندير الكاس الاول كنديرو وانا كنحرك. فوالا غادي ندير في الكاس الثاني. الكاس الثاني غادي ندير معاه 2 خمارات. غادي نضيف معاه واحد فاني. وغادي نبدا نضرب شويه بشويه. باقي لي غير نص كاس ديال الدقيق. غادي نكمل نص كاس اللي باقي لي ديال الطحين. فوالا ها هو نص كاس ديال الدقيق. غادي نحاول نضربو مزيان. كتجي زوينه. وكاين اللي ما عندوش ديك الخلاط الكهربائي ولا الباطور، ما كاينلاش غير بيدينا وكتصدق لنا زوينه. على هذا الشكل هذا. هانتوما كتجي على هذا الشكل هكا.
انا غادي نجيب اللاطه فين نديرها ونرجع معكم. انا جبت اللاطه ديالي الفرانيه هذه. نتوما اللاطه اللي عندكم يا طايره يا اللي بغيتيو كديروا الكاغيط ضروري. فوالا كتجي رائعه في واحد الصراحه وما فيهاش تماره. نتوما شفتوا معايا دابا سهله ما فيهاش شي تماره اللي غادي غادي نقادوها. هانتوما البنات هاد الجينواز ديالي راه كتعطي كميه كبيره وكتجي رطبه وسهله في الخدمه، كتجي واعره. غير جربوها كتصدق مع كلشي. كتجي هشيشه شتي راه كتعطي كميه كبيره على هاد الشكل هكا. انا غادي ندخل الجينواز ديالي للفران. ملي غادي يطيب غادي نرجع معكم ونكملوا طريقه التحضير. البنات ها الجينواز ديالي وجدات. انا بعد ما طابت درتها ليله كامله خليتها لان ضروري خصها تبات. ها نتوما شوفوا كيفاش كتجي رطبه. وانا غادي نستعمل هذا المول هذا، غادي نقطعها بهذا المول هذا. وانتم لكم الاختيار، ممكن الا كان عندكم هذا المول هذا ديروه، كان عندكم دائري ديروه، المهم نتوما الطريقه ديالكم. انا غادي نقطعوا القياس ديال هذا المول وغادي نرجع معكم. البنات جبت لكم اليوم واحد الطريقه زوينه بزاف في العود اللي غديروا اللوز اولا كاوكاو. انا جبت الشوفان ودرت معاه سنيده. كديروه ضروري في مقله ديال الطيفان، كدهنوها بشويه الزبده وكتخليوه حتى يولي كراميل. هانتوما غادي تشوفوا معايا. انا دابا غادي نبقى نحرك فيها هكا شويه حتى غادي يولي كراميل باش ندير الطبقه ديالو فوق الطرطه. هانتوما البنات هانتوما كتشوفوا شوف كيفاش كيجي. كتستمروا بالتحراك وكتنقصوا عليه البوطه، كيجي رائع كيجي مذهب. هانتوما كيجي رائع بزاف كاع. وكتبقاو تحركوا لان راكم عارفين ملي كيولي كراميل راكم عارفين كيبقى يلصق، ضروري ما تفكوه وداكشي. على هذا الشكل هذا انا غنستمر وغادي نرجع معكم. كما قلت لكم انا هنا صايبت السيرو. نتوما الطريقه اللي تبغيو تصايبوا بها. انا هنا حكيت ليمونه ودرت كاس ديال سنيده وكاس ديال الماء ودرتهم في البوطه يغلاو مزيان وبهم غنسقي. نتوما الاختيار ديالكم باش ما بغيتو تسقيو غتسقيو. انا غادي نسقيها كامله وغادي نرجع معكم. انا سقيت الجينواز ديالي. وهنا كناخذوا كريم هولالا زوين بزاف حتى هو فيه كلشي. ومني كتجيبوه كتخليوه في المجمد عاد باش كتبداو تدربوه. انا غادي نبدا ندربو بالذهب الكهربائي كيف ما كتشوفوا. دابا انا غادي نبدا ندربو مزيان. خصني مني ندربو ماشي غير نشوفو طلع ليا صافي نرسى، لا خصها تهزي الجبانه وتقلبيها. مني ما يطيحش ليك صافي عرفي راه صافي هو هذاك الحد اللي بغينا. وقبل ما تخوي في الاناء وتبداي تضربي فيه الاحسن تخليه واحد الساعه في كونجيلاتور.
لان كيبقى ساعه ملي كيشد راسو، ديك الساعه دي يمكن لك تخويه وتضربيه كيجي رائع. انا يمكن هاد الجبانه هذه ما غاديش تكفاني، غادي نبدلها لان شفتو ما غاديش تكفاني صغيره. انا ضربته، شوفوا كيفاش كيجي. خصكم منين توقفوا البانيو هكا ما يطيحش ليكم. هانتوما انا راه هذيك ديال الدجاج ما كفاتنيش، قلبته في واحد البانيو كبير. دابا غادي ندوزو للطريقه باش نزوق. شوفوا كنحطوا لا كريم ديالنا هكا، كنبداو نوزعوها. هانتوما على هذا الشكل هكا. انا غادي نبدا نوزعها على هذا الشكل ديما القياس ديالنا. فوالا غادي نستمر انايا، غادي نوزعها مزيان وغادي نرجع معكم. كيف ما درت انا الكريم ديالي. دابا غادي نجيبو ديك الشوفان اللي ولا لنا على شكل كراميل، وغادي نديرو في الطبقه الثانيه. كيجي مقرمش، كيجي زوين. هذا نتوما بعد ما صايبته، دابا غادي نجيب جينواز ديالي الثانيه وغادي نديرها. هانتوما على هذا الشكل الطبقه ديالي الثانيه كتجي على هذا الشكل هذا. فوالا حاولوا ضروري تضغطوا عليها. فوالا دابا غادي نسقيها حتى هي الطبقه الثانيه ديالي. انا درت الطبقه الثانيه سقيتها حتى هي. غادي نعاود ندير لها لا كريم. كاين اللي غايقول لي عندك لا كريم بزاف اناول. انا راه دايره جوج طارطات، دايره هذه دايره واحده اخرى قدها. على هذا الشكل هكا غادي نكمل معاها. هانتوما غادي نديرو الشوفان المره الثانيه. ضروري من الشوفان. هانتوما غادي نستمر انا على هذه الطريقه هكا. فهي كتجي رخيصه وفي متناول الجميع، يعني ماشي غاليه. اللي بغى يفرح وليداتو يفرحهم، كتجي رخيصه بزاف. تخليها في المجمد واحد 2 ساعات. انا خليتها غير 2 ساعات، ما تخليها حتى ليله كامله ماشي مشكل. دابا غادي نديرو الكاماش ديالنا. كما كتشوفوا بعد ما درت الكلاصاج درت هنايا درت هنا الكريم ودرت الشوكولات لصقته عليه
وجبت نجيب الحلواني ديالي وغادي ندوزو هكا عليها كامله. فوالا الزواق كيبقى على حسب الذوق. فوالا على هاد الشكل هكا. ما كتشوفوا انا جيت هنايا حتى الاخر ودرت هادوك هاد الرويصات هكا. انا قلت لكم هذا غير الزواق، نتوما ذوقوا بالطريقه اللي بغيتو. هنا عندي اللوز كيفيلي غادي نديرو غير هنايا في القنيتات. لوز كيفيلي نتوما كتشوفوا غير شويه في القناه، غادي يجيني على هاد الشكل هكا. هانتوما انا كنزوق وكل واحد غيزوق بالطريقه ديالو. الزواق انا حبيت ندير هاد الطريقه هذه. هانتوما فوالا هنا عندي هذا خديتو قسمته، هي البواطه ديالو. قسمته على جوج، تا هو غادي نزوق به. غادي ندير وحيده وحيده على هذا الشكل هذا، غادي نزوق به. فوالا كما كتشوفوا نتوما ذوقوا بالطريقه اللي حبيتو. شوفوا انا هنايا زوقتها بهادو، دابا غادي نزوقها الوسط. انا في الوسط جبت واحد الوريدات ها هما باش غادي نزوق بهم. شوفوا انا هنايا زوقتها بهادو، دابا غادي نزوقها الوسط. انا في الوسط جبت واحد الوريدات ها هما باش غادي نزوق بهم. غادي نجيب هاد الوريده فوالا غادي نديرها هنايا على هاد الشكل هكا. فوالا نتوما كتشوفوا دابا انا غادي نوقف هادو على هاد الشكل هكا. قلت لكم الزواق حسب الذوق. غنوقف عاوتاني هنايا، غادي ندير لها الشوكولات على شكل وريده هنايا. كيجيو هذا الشكل النهائي ديالها. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم.
انا زوقتها على الذوق ديالي، نتوما كيف ما حبيتو تزوقوها، ولكن راه لا جينواز ديالها جات هابله بزاف. ونتمنى الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تبخلوش عليا بجيمو ابوني، وفضلا وليس امرا، وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد عندي.